سلام الله على العباس الفاضل. احنا تجي تجي. اي كان سيد. انت سيد على راسي، بس مولاي افرضها يمك سيد. شمل جاي يتجاوز علينا اكثر من مره، طيحناها اليه الثانيه والثالثه والخامسه وجاي يكررها. انت شو تقول بهذا الحكي سيد؟ شو تقول بها، صحيح؟ انا عطوه ما عطوه ما اعطيك سيد، انت جايتك على العين وعلى راسي، ما اعطيك عطوه. والله ابوه ابو طقه بالقاع ذاك الله. وما راضى عليه. يعني ابوه ما راضى عليه؟ احنا مولاي هاي جيتك وجلانا لك وجدك محمد، اعطيك عطوه 10 ايام. هاي مولاي عطوه اعطيك 10 ايام. شهر قال شهر. هو جاي يفكر، هسه جاي يفكر. جاي يفكر، قال شفتها. سوي له شهر شهر شهر. ما تريد عطوه؟ شاكو قوم قوم تجي وتعزل القهوه 10 ايام، هم تعزل تعزل القهوه. اي. اعطينا انت، اعطينا انت. لا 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 صاحب حظ، لا صاحب حظ، انت لو صاحب حظ وخير، انت احكي عدل، احكي عدل. انت خير، انت خير وملحوظ، انت خير وملحوظ. احكي عدل، احكي عدل. انت جميل والله. اعطيتك اليدي وانا عين. ايش قاعد؟ ايش قاعد؟ والله اعطيتك الديوان، الديوان.